طلع البدر علينا يا شيخ، طلع البدر علينا. واحد ريكويست، واحد ريكويست، طلع البدر علينا يا شيخ. أنت أقرأ. 5. الذي يريد مولاي يصلي يرفع يده. طلع البدر علينا يرفع يده. طلع البدر علينا.
الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والبريد خير من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هم من الأهوال والنعيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن حبيبك وعن عمر ثم الرضا عن حبيبك وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغنا قاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغنا قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. شكرا شيخ، شكرا، بارك الله.